كل ما بتزهق من طعم النسكافيه العادي او الجولد او حتى الاسبريسو الباودر الجاهز ده، بتروح عشان تمتع نفسك بفنجان قهوة محترم، قهوة بجد بقى، سواء من ستاربكس او كوستا او حتى من عربية قهوة في الشارع. وطبعا الفرق شاسع، فمن وقت للتاني بتفكر ما يجيب مكنة قهوة في البيت، فتبص سريعا كده على الموديلات والاسعار تلاقي الموضوع بسيط ومش محير خالص. هو كل اللي في السوق بتاع 300 او 400 موديل مختلف بس كده، واسعارهم قريبة من بعض جدا، من اول 400 500 2000 9000 10000 17000 و30000 و50000 جنيه. وكل ده مكن للبيت او للمكتب، مش عشان تفتح فرع ستاربكس يعني. فالموضوع سهل جدا اهو. هو في الحقيقه ان عالم القهوه واسع حبتين، بس انا النهارده مش جاي عشان اعقد الموضوع، هنعقده باذن الله بس في حلقه تانية مش النهارده احنا جايين نتكلم على ازاي ببساطه اعمل كوبايه قهوه محترمه قوي في البيت. ايه اللي انا محتاجه عشان اعرف اعمل كوبايه لاتيه او موكا او كابتشينو فرابتشينو مكياتو، الحاجات اللذيذه دي؟ محتاج حاجتين بس، شوت اسبريسو وفوم من الحليب. دول تقريبا هما المكونين الاساسيين لكل الحاجات الجميله التانية دي. فلما ترجع تاني تبص على الموديلات اللي موجوده، محتاج تستبعد كل المكن اللي بيعمل امريكان كوفي او فرنش بريس او كل الحاجات اللي شبه كده. الامريكان كوفي والفرنش بريس والحاجات دي كلها جميله وظريفه، لكن هي كلها قهوه خفيفه جدا، تبقى قهوه كلها ميه تقريبا شبه الشاي كده، حتى لونها بيكون خفيف. لكن الاسبريسو بيكون قهوه مركزه، قهوه تقيله في ميه قليله جدا جدا. فلما بقى تضيف عليها الحليب والفوم والحاجات دي، تقدر تاخد كوبايه قهوه محترمه، ما تبقاش قهوه خفيفه. فلما ترجع تاني تقلب كده في موديلات مكن الاسبريسو، هتلاقي ان من اشهر الماركات في المجال ده هي ديلونجي. هي اكتر ماركه تقريبا عامله موديلات كتير جدا جدا من مكن الاسبريسو، وارخص مكن اسبريسو موجوده عندهم هي ديلونجي اي سي 9. دي تقريبا هي ارخص مكنه تحضير اسبريسو من ماركه معروفه موجوده في السوق ومنتشره جدا جدا في عالمنا العربي، لكن بسبب السعر ده اكيد المكنه دي فيها عيوب كتير. لو انت لسه دي اول مره يبقى عندك مكنه قهوه، ممكن تبقى كل العيوب دي مش مؤثره قوي معاك، لكن اكيد لو عندك بادجت اعلى من كده فهنصحك على طول تروح للديلونجي ديديكا. دي مكنه تقريبا اغلى الضعف، يمكن قد دي مرتين او اكتر شويه، لكن اسهل في الاستخدام وعيوبها اقل كتير من المكنه دي. اما بالنسبه للمكنه دي فمميزاتها الاساسيه هي السعر وان النتائج بتاعتها محترمه جدا. فتعالوا نعرف الاول سريعا المكنه دي بتشتغل ازاي، او هي بتطلع القهوه ازاي وبتطلع الفوم ازاي، ونعرف ايه عيوبها بالظبط وازاي فعلا اخد احسن نتيجه قهوه من المكنه دي. فيلا بينا. ده شكل المكنة، وده المكان اللي بنحط فيه المية، وده الباسكت بتاع القهوة وبيكون جواه فلتر معدن للقهوة، وطبعا من هنا بيخرج الاسبريسو. وده مكان باسكت الحليب بيكون جواه الخرطوم ده، ومن هنا بيخرج الفوم. عشان نفهم المكنة دي بتشتغل ازاي، فهي عبارة عن غلاية محكمة الغلق. المية بتغلي جواها في حاجة مقفولة تماما من كل ناحية، فتبدأ المية تتحول لبخار وبالتالي الضغط يزيد جوه المكنة. تفضل المكنة تغلي والضغط جواها يزيد جدا لحد ما يوصل لمقدار معين، فالمكنة توقف تسخين المية وبتروح اللمبه دي منوره، وده معناها ان الضغط جوه المكنه حاليا هو اعلى ما يمكن. المفتاح اللي فوق ده هو اللي بيفتح للبخار عشان يروح لباسكت القهوه او بيقفله، وسترونج وميديوم ولايت اللي مكتوبين دول بيعبروا عن مقدار الفتحه اللي هتفتحها للبخار عشان يعدي على القهوه. سترونج يبقى هيفتح فتحه صغيره جدا، ميديوم هيفتح فتحه اكبر، ولايت يعني هيفتح على الاخر. ولما بتلف المفتاح ده ناحية كلمة كابتشينو اللي عليها علامة البخار ده، فكأنك بتقفل البخار تماما عن باسكت القهوة وبتمنع البخار انه يوصل لها. نيجي بقى للمفتاح الخاص باللبن. لما بتحط اللبن وتفتح محبس البخار ده، بيبدأ البخار انه يعدي ويسحب معاه اللبن ويخرجوا مع بعض في صورة فوم من هنا. مجرد ما يقفله بيقف وتقدر انك توقف الغلاية. بس كده، ده كده باختصار المكنه دي بتشتغل ازاي. لكن ايه بقى عيوبها ومميزاتها؟ مميزاتها زي ما قلنا قبل كده اكيد السعر، زائد ان النتائج اللي طالعه منها بتكون كويسه جدا، وميزه كمان ان فيها مجموعه عوامل امان تعتبر كويسه. احنا زي ما قلنا المكنه عامله زي حله الضغط، فطول ما البخار ده مضغوط ومتعرض لضغط بيبقى خطر جدا انك تفتح الغطا ده فالبخار يطلع مره واحده. عشان كده طول ما المكنه دي البخار جواها متعرض لضغط بيبقى المحبس ده مقفول كده، بيكون بيلف في الهواء كده، ما تقدرش انك تفتح المكنه بجد. كمان الميزه ان المكنه دي تقدر تعمل 2 شوت او 4 شوت اسبريسو في نفس الوقت، وقطع غيارها تعتبر مش غاليه وموجوده في السوق. طيب ايه بقى عيوب المكنه دي والسبب في ان هي رخيصه جدا، ارخص من باقي المكن كله؟ دلوقتي احنا فهمنا ان الاسبريسو بيتحضر عن طريق البخار المضغوط، وزمان قوي الاسبريسو كان بيتعمل في حاجه اسمها الموكا بوت، وده ابريق معين كده كان
كان اخترعوه تقريبا في 1933 ولا زال موجود لغايه دلوقتي، وهو بيكون عباره عن ابريق مصمم بطريقه معينه متكون من 3 اجزاء. الجزء اللي تحت بيكون فيه الميه، والجزء اللي في النص بيكون فيه القهوه او البن، والجزء اللي فوق هو اللي بيطلع فيه الاسبريسو. الميه بتغلي تحت وبتكون محبوسه، ملهاش غير مخرج واحد لازم يعدي على القهوه، فنلاقي ان النتيجة بتطلع من فوق عبارة عن شوت اسبريسو قوي وتقيل وحلو جدا، وبيكون طالع معاه وش معقول كده، ما هوش كبير قوي لكن وش قهوة مظبوط كويس. التكنيك بتاع المكنة دي يعتبر هو نفس التكنيك بتاع الموكا بوت في تحضير الاسبريسو، وعشان كده النتيجة منها بتكون محترمة جدا. لكن كل المكن الجديد اللي بيستخدموه في الكافيهات مختلف شويه عن كده. مكن الاسبريسو اللي منتشر دلوقتي في الكافيهات بيكون جواه مضخه او بامب، ودي وظيفتها ان هي تاخد البخار المضغوط ده وتضغطه اكتر ما هو مضغوط، تضغطه جامد جدا جدا لحد ما يوصل ل 15 بار و20 بار احيانا، وبعدها تسمح له يعدي على القهوة فيطلع شوت قهوة اسبريسو تقيل جدا جدا. وكمان ده بيكون السبب في ان وش الاسبريسو يطلع كبير وتقيل. فالمكنة دي ما فيهاش مضخة، ما فيهاش اي حاجة تضغط البخار اكتر من الضغط الطبيعي اللي بيحصل من تبخير المية، فبتكون نتيجة القهوة مختلفة شوية. اي حد متعود انه يطلب اسبريسو سادة بيكون متعود على ان القهوة بتكون اتقل شوية وبيكون في وش كبير. حقيقة ان النتائج دي ما بتطلعش من المكنة دي. لكن برضه لو انت متعود على النسكافيه الجاهز البلاك وجيت تقارنه بشوت القهوه اللي طالع من المكنه دي، تلاقي الفرق شاسع برضه. شوت الاسبريسو اللي بيطلع من المكنه دي محترم جدا وتقدر تستمتع بيه وانت بتشربه. الناس بقى اللي زيي وبتحب القهوه في صوره لاتيه او كابتشينو او الحاجات دي مش هتحس قوي بالفرق ده، لان كل مشروبات القهوه التانية دي مش هتحس قوي فيها بتقل الاسبريسو، فهتلاقي النتيجه مقاربه جدا جدا للنتيجه اللي انت متعود عليها من الكافيه. بس المهم تعرف ازاي انك تظبط القهوه نفسها. تاني عيب ان المكنه دي مصنوعه كلها تقريبا من البلاستيك، فتعتبر ضعيفه شويه وفيها اجزاء معينه لو ما اتعاملتش معاها بحرص هتتكسر بسهوله جدا، وتحديدا في باسكت اللبن. باسكت اللبن بيكون فيه جزئين بلاستيك مثبتين بكليبسات، فلو ما اتعاملتش بحرص في انك تفك الاجزاء دي من بعضها عشان تنظف الباسكت ده وتغسله من اللبن اللي فيه، هيتكسر منك بسهوله جدا. تالت عيب هو ان المكنه دي بتاخد شويه وقت في تحضير القهوه، مش وقت طويل، لكن لو انت بتقارنها مثلا بالمكن اللي بيشتغل بالاقراص هتلاقيها طبعا ابطأ، بس مش ابطأ كتير. في النهايه عمليه تحضير القهوه كلها ما بتاخدش 3-4 دقايق، بس بعد ما بتحضر القهوه كمان محتاج انك تنظف المكنه نفسها، وخصوصا باسكت الحليب. باسكت الحليب لازم بعد كل استخدام قبل ما تسيب المكنه انك تنظفه وتغسله كويس، وكمان تفك الفالف الداخلي اللي فيه او الجزء الاحمر ده وتغسله كويس، وبعدها ترجع تركبه مكانه وتشغل جزء من البخار اللي موجود جوه المكنه عشان خاطر ينضف تماما او يتعقم كويس. الموضوع ده كله على بعض كده مثلا ممكن ياخد معاك 10 دقايق وانت بتعمل مج القهوه الصبح، ولو بتعمل مجين او 4 مجات مثلا ممكن يوصل لربع ساعه، فما هواش عيب كبير قوي يعني. رابع عيب هو ان كل حاجه في المكنه دي تعتبر مانيوال، انت اللي بتتحكم فيها بايدك. مقدار القهوه اللي ينزل وامتى توقف وامتى تشغل انت اللي بتتحكم فيه بايدك، فكوبايه القهوه كلها معتمده على السنس بتاعك في تحضير القهوه، على عكس مكن تاني بيكون متبرمج وبيتحكم هو في امتى ينزل الشوت وامتى لا، وينزل مقدار قد ايه بالظبط من الميه، وكل الحاجات دي بتتم من غير ما تفكر فيها او انك تظبطها بنفسك يعني. وده تقريبا اخر عيب، وزي ما قلت لكم تقدر تاخد نتائج محترمه جدا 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 لو عرفت ازاي تظبط القهوه. فتعالوا نشوف ازاي بالظبط اقدر اخد شوت قهوه محترم من المكنه دي. نختار طبعا نوع بن كويس وفي كل الانواع اللي ممكن تتخيلها، وهنفك باسكت القهوه ونبتدي نحط القهوه جوه الفلتر. في مكيال بيكون جاي مع المكنه عشان خاطر تحط بيه القهوه. اهم حاجه وانت بتحط القهوه انك ما تحطهاش مفروله قوي، ولا برضه تجيب مكبس كده وتقعد تكبس القهوه، لان المكنه دي مش بيجي معاها مكبس اصلا، لان مش مطلوب القهوه تكون مكبوسه قوي كده. احسن نتيجه هتاخدها لو بالمكيال بس فعلا قعدت انك تساوي وش القهوه لغايه ما يطلع وشها ناعم شويه كده لكن مش مكبوسه. اتاكد كمان انك ما تكونش سايب اي قهوه على الفلتر من بره، لان بعد ما بتركب باسكت القهوه المكنه بتحكم الغلق هنا تماما بكاوتشه دائريه كده، فاي قهوه بتكون موجوده على الفلتر من بره هنا بتبتدي مع الوقت ان هي تاكل في الكاوتشه وتبوظها. بعد كده ركب باسكت القهوه ولفه بالشكل دهوت. اتاكد ان المفتاح اللي فوق مظبوط على كابتشينو مش مظبوط على اي حاجه تانية، وابتدي شغل المكنه.
وانا المره دي هستخدم كوبايات ازاز عشان تشوفوا نتيجه القهوه. وتاني حاجه محتاج تعرفها كويس عشان تاخد افضل نتيجه قهوه هو امتى بالظبط تفتح المفتاح اللي فوق ده. في ناس بتفتح المفتاح اللي فوق ده على سترونج من قبل حتى ما تشغل المكنه، وتسيب المكنه تسخن والبخار عمال يطلع، وتبقى طول الوقت البخار معرض للقهوه، ومجرد ما شوط القهوه يطلع في الكوبايه بالمقدار المطلوب بتقفل المفتاح ده. وفي ناس تانية بتفتح المكنه وتكون قافله المفتاح ده موقفاه على كابتشينو وتستنى لغايه ما اللمبه الحمراء دي تنور، وده معناها ان الضغط جوه المكنه وصل لاعلى ما يمكن. بعدها تبتدي ان هي تفتح المفتاح ده عشان تكون معرضه القهوه لاقصى ضغط ممكن. لكن المكنه دي مش مصممه لكده، وفتحات الفلتر بتاعتها تعتبر واسعه شويه، فاللي بيحصل ان كل البخار المضغوط بيدور على اقرب مهرب يقدر يخرج منه، وبيبتدي انه يحفر زي نفقين صغيرين عشان يخرج من الفتحات دي. ولما بتفك باسكت القهوه بتاخد بالك ان في خرمين فعلا اتعملوا في القهوه. ده برضو مش بيديلك افضل نتيجه. افضل نتيجه بتكون انك تكون في النص ما بين الاتنين دول، ما تكونش فاتح المفتاح من الاول خالص ولا تستنى لغايه اما الضغط يعلى جدا جوه المكنه عشان تفتحه. بنفتح المفتاح مجرد ما يكون في ضغط بسيط جوه المكنه، وده يا اما بنعرفه من صوت غليان المكنه. مجرد ما المكنه تبتدي تغلي شويه ويبتدي صوت الغليان ده يقل، معناها ان البخار بدا يعلى جوه المكنه والضغط بدا يزيد شويه. وقتها بس ممكن تفتح المحبس حاجه بسيطه جدا يا دوب يعدي سرسوب بخار. لو لقيت القهوه بدات تنزل على طول انت كده مظبوط. لو لقيت لسه القهوه ما بداتش تنزل اقفل المحبس تاني واستنى شويه اكتر، والكلام ده هيتظبط معاك اكتر مع الوقت، وده غالبا هيطلع احلى كوبايه اسبريسو ممكن تاخدها من المكنه دي. زي ما انتم شايفين ده الفرق ما بين الثلاث كوبايات، ان اول كوبايه البن اتحط فيها مفرول جدا ومفتاح البخار كان مفتوح من الاول لغايه ما الشوت كله طلع. اما الكوبايه دي فاتعملت باننا كبسنا البن بمكبس خارجي واستنينا على المكنه لحد ما اللمبه الحمراء نورت، وبعدها فتحنا المفتاح على سترونج. اما اللي في النص فدي النتيجه الايديال، دي تقريبا افضل نتيجه ممكن تاخدها من المكنه دي. النتيجه دي طلعت من اننا سوينا البن بالمكيال، ما ضغطناهوش قوي ولا سيبناه مفرول، وفتحنا المفتاح بتاع البخار لما بدأ يبقى فيه ضغط جوه المكنه، فمجرد ما فتحناه بدأ ينزل الاسبريسو على طول، فبيطلع شوت الاسبريسو كامل ومظبوط وطعمه ممتاز جدا. دي تقريبا اقرب نتيجه ممكن تاخدها بالظبط زي الموكا بوت. اما بالنسبه للبن فافضل نتيجه انك لازم تستخدم لبن يكون كامل الدسم ويكون من ماركه محترمه، ما يكونش فيه لبن بودره مثلا، ويا سلام لو لبن طبيعي من اللبان غني جدا ودسم جدا. وايا كان اللبن اللي هتستخدمه لازم اللبن يكون ساقع ولسه خارج من التلاجة عشان تاخد افضل نتيجه فوم ممكنه. فبعد ما تعمل شوت الاسبريسو وتخلصه تماما ابتدي وقتها حط اللبن. بعد ما اللمبه الحمراء تقيد مباشره افتح المحبس بتاع البخار بتاع باسكت اللبن وحاول انك تفتحه لفتين كبار مره واحده، ما تفتحوش بالتدريج. لو انت بتعمل الفوم لقيت ان اللمبه الحمراء طفت ممكن توقف عمايل الفوم وتستنى شويه لحد ما تقيد تاني، معناها ان الضغط وصل تاني لاعلى مرحله ممكنه جوه المكنه، وقتها هترجع تاني تكمل عمايل الفوم. وما تنساش انك لازم تنظف درج الحليب كويس جدا بعد ما تخلص على طول. بس كده كوبايه كابتشينو محترمه جدا في البيت وفي حوالي 7 دقايق. وبس كده ده كل اللي محتاج تعرفه عن مكنه تحضير القهوه الديلونجي EC9. لو عندكم اي اسئله تانية بخصوص المكنه دي اكتبوها لي في الكومنتات وهجاوبكم عليها باذن الله. وكالعاده ما تنسوش اللايك والشير وسبسكرايب عشان توصل لكم كل الفيديوهات الجديده، واشوفكم في فيديو جديد. سلام.